شنو وقع لك مع ديك الاذاعه؟ هذيك الاذاعة ديال كازا، ديال الرماني ولا شكون؟ الرمضاني. الرمداني، الرمداني، الرمداني. هذاك الرمداني راه ما نكذبش عليكم، اضحك عليا هذاك مزيان، تما شغال عليا، ولكن كيسحب راسو عايق وفايق، ولكن راه ما عايق والو، ما فايق والو، راه عاد مدومه. غنعاود لك كيفاش وقع ليا معاه. باختصار عافاك. هذاك السيد ملي دخلت لعندهم بعدا في الاول، ملي دخلت عندهم قبل ما نمشي لعندهم كاع لكازا، عيط عليا هنا، هو من كازا، عيط عليا هنا في الرباط هنا، قال لي راه غنجي لعندك، وراه حنا الاذاعة ديال كازا. قلت ليه مرحبا. دابا مني جا لعندي قال لي ملي غنمشيو لهيه راه احسن كرسي غتريح فيه، اوعى كرسي غتريح فيه، ولكن قال لي بغيتك هذوك الوزارة ندخلوا لهم في القلوب ديالهم، ولكن قالها بواحد الطريقة خايبة بحال ما قال لي دوك الوزارة غندخلوا لهم في القلوب ديالهم، وقالها بواحد الطريقة خايبه، انا ما غنقول لكم هذاك الرمضاني اللي كان كيقرا فيه معايا. فشتوني وقفت انا كنهضر مع القوادس، كيفاش درتي تهبطي القادوس شويه؟ قال لي اش كتقول على السياسه؟ علاش انا وقفت؟ انا حنت اتفق معايا انا في الرباط، قلت ديك الهضرة اللي قال لي، ومني جابني هنا بغا يبيدقني، وانا السياسة ما عندي ما نعرف على السياسه. مني مشيت انا، وقبل ما مشينا وياه، واحد السيدي ديالي الاولاني اللي فيه خمسة القوالس، حنت هذيك خمسة القوالس مني ساليت وانا عريان وسط الشتاء، الناس كتلوح ليا مساكن، كاين الناس ديال الدرب، كاين اللي كيعطيني 400، كاين اللي يعطيني 50 درهم، وانا مسرح يديا بحال ما كاو الشتا والبرد، وعباد الله في الدرب كيلوح ليا من الشراجم، واحد يلوح ليا 50 درهم، واحد 20 درهم، واللي كيعطيني كنقول الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. شنو وقع لك مع الرمضاني، مع الاذاعه؟ هذاك الرمضاني بعدا واحد السيدي بعدا راه شرا من عند واحد الدري، هو هنا ولد الحومه، شرا من عنده ب 50000 ريال، راه ما طلقوش، هذاك راه عندو شرا ب 50000 ريال السيدي الاولاني. مال السيديات كاملين اللي شفتو راه على قطر، السيدي الواعر والسيدي اللي باغي انا اللي كنطالب راه شرا ب 50000 ريال وما طلقوش. ودابا من داني ومشيت انا وياه دخلت لعندهم، مع دخلت بانوا لي دوك اللي معاهم تما اللي جالسين حدا الكاميرات حدا الشيء، شفتهم كيتناموا عليا بحال ما هكا، ما حملتهمش، عرفتهم بغا يبيطوني، كيضحكوا عليا. ملي دخلوني للبلاصه باش غيكرافيو معايا، داروا لي داك ال casque على راسي، على ودنيه. ملي داروا لي على ودنيه اش خدموا؟ خدموا الموسيقى ديال الراديو. ملي خدموا الموسيقى ديال الراديو، انا ملي شفتوني كندير هك وكندير هك، هذوك اللي كيقرا ملي جاج من ليه كتبان لي عاد الظلمه، كيبانوا لي بحال الشفاره محدورين بحال ما. ومني دورت راسي تاني للجهة الاخرى كيبانوا لي الاخرين اللي من ورايا اللي من الجهة من ليه محدورين، كيبانوا لي بحال الشفاره. ومني دورت راسي بحال ما باش غنهضر انا وياه، فاش قلت لي يدخل معايا القطاع ديال الهضره، الله يرحم لكم الوالدين، فاش درت قلت يدخل معايا القطاع ديال الهضره، وقبل ما هذا القطاع فاش دورت راسي هكاك، علاش ملي خدموا لي الموسيقى في ودني حتى كنسمع انا الضحية تليفون السرقه، انا عدت كنقول واقيلا هادو بغا يدخلوا لي شي سرقه ولا شي حاجه، بغا يصيفطوني للحبس. من يبدا يقرا فيه معايا راه داكشي اللي قلت ليه راه ما قالوش، راه ما وراه ليكمش، وراكم هذوك اللقطات اللي درت انا. ومني قلت لي انا راه ما عنديش الكرش، راه ما عنديش الكرش، ماشي كرشي كداك، راه نتوما فهموها. ومني علاش؟ الله يخليك. ومني كنشد كرشي وكنبدا نضرب فيها بحال ما هكا، هاتوما ملي كنضرب فيها بحال ما هكا وكنقول لكم راه كرشي صحيحه، الا ما عرفتوهاش انا نوريها لكم.